مين نجم المباراه النهارده في نظركم؟ لا انا من وجهه نظري طبعا بيرسي تاو، لان جاب هدفين حلوين ولا اروع، وفي توقيتين مهمين جدا، واحد في الشوط الاول وافتتح الشوط الثاني تاني بالهدف، فبالتالي قتل المباراه. لا بيرسي تاو النهارده بس بصراحه بيرسي تاو بصراحه الفتره اللي فاتت دي عامل اداء رائع جدا. يمكن مباراه صن داونز اللي الاهلي خسرها 5-2 في جنوب افريقيا، وكان هو نجم المباراه وقتها، او كان افضل لعيبه النادي الاهلي، مش نجم المباراه، كان افضل لاعب في الفريق الاهلي وقتها. من ساعتها وبيرسي تاو تقريبا بقى هو محور اداء النادي الاهلي، ما شاء الله عليه، يمسك الخشب النهارده يعني. لا تاو كويس فعلا، بقى له كذا ماتش كيرفو عالي، محور اداء وروحه عاليه جدا في الملعب، فما شاء الله عليه يعني. يعني اكيد احنا هننتظر ارائكم، لكن اهو اديكم بتقول اهو بيرسي تاو هو رجل مباراه. لكن برضه انا شايف ان في اكتر من لعيبه. يعني النهارده ديانج النهارده عمل مباراه افضل بكتير من المباريات الاخيره ليه. كان مستواه هابط شويه النهارده. لا النهارده عمل اداء كويس جدا. محمد عبد المنعم النهارده عمل اداء كويس جدا. فالحمد لله يعني النهارده تقريبا الفرقه كلها فيها عدد كبير جدا. يمكن محمد الشناوي حتى قلت لي جوله واحده كانت شوطه من محمد برمضان صدها بثبات في نهايه الشوط الاول، والكره الثانيه بتاعت المدافع توجالي اللي هو طلعها ضربه ركنيه، بس غير كده ما كانش في اي حاجه. يعني ممكن نقول ان الترجي ممكن يجي مباراه الاياب، ممكن يجي مباراه الاياب بدون علي معلول، نبيل معلول ممكن يتم اقاله نبيل معلول وتكليف الجهاز الفني المعاون غالبا. يعني في انباء قالت على كده. لا غالبا لان هو نبيل معلول في الفتره الاخيره في هجوم كبير عليه في الصحافه التونسيه، وكمان جماهير الترجي مش راضيه عن الاداء، لان فعلا بقى لهم فتره كيرف ادائهم نازل. كمان الانهيار اللي حصل وان يتغلب بعد ما يوصل قبل نهائي ويتغلب في ديربي كبير زي كده. لا وثاني مره كمان يخسر من الاهلي يعني. طبعا يعني السنه اللي قبل فاتت الاهلي اطاح بالترجي التونسي من نصف النهائي، ودي والسنه دي نفس القصه، والسنه دي ان شاء الله باذن الله طبعا نفس القصه يعني. فانا شايف انه لا نبيل معلول طبعا، برغم ان نبيل معلول مدرب كويس جدا لكن الحقيقه خلاص باد لك والدنيا بدات تبوظ معاه. اعتقد ان نبيل معلول مش هو اللي هيقود، اعتقاد شخصي مني يعني. طيب مش هو اللي هيقود الترجي في مباراه في بقى مفاجاه بقى شديده جدا، بقى مفاجاه. احنا عارفين ان كابتن حسام بدري عامل نتائج كويسه جدا جدا مع الصفاقسي في تونس في الدوري التونسي، واخرها كان الفوز على الترجي، وده ديربي كبير جدا يعني. طبعا. ففي انباء قالت ان ممكن يكون الكابتن حسام حسن مدير حسام البدري. حسام البدري. لا حسام حسن يقود الترجي بعد رحيله من النادي المصري. ممكن. قال لك هم عايزين يكرروا، يعني ده كلام سمعته قبل المباراه. يعني انا قبل المباراه سمعت ان من بعض الزملاء في تونس قالوا لو نبيل معلول خسر المباراه دي، وهم كانوا فرصهم يعني، او كل الناس كانت يعني متشائمه ان الترجي يعمل حاجه النهارده، فاسمه حسام حسن اطرح النهارده. يا ريت يكون مدير حسام حسن مدرب كويس. فطبعا لو راح حسام حسن ضرب فرقه بحجم الترجي ده تبقى نقله كبيره جدا في تاريخ حسام حسن، ويبقى مع الكابتن حسام البدري، ونشوف بقى المدربين المصريين يمسكوا انديه قمه في شمال افريقيا. هتبقى حاجه كويسه. يبقى عندنا حسام البدري وعندنا حسام حسن، لو راح الترجي هيبقى طبعا انجاز كبير، وهيبقى عندنا طارق مصطفى ما نقدرش ننساه، اللي عامل اداء رائع في المغرب. لا ما شاء الله ما شاء الله يعني دي حاجه مدرب كبير جدا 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 وعامل اداء رائع في المغرب. فبالتالي هنشوف مدربينا ان يطلعوا بره ويشتغلوا بره. انا شايف ان دي حاجه كويسه جدا، زي ما كان الكابتن الجوهري الله يرحمه بيأدي اداء رائع مع منتخب الاردن وعمل شغل كويس جدا بره. يا ريت يبقى مدربينا زي ما زمان كان معظمهم طبعا كلهم. اول كاس خليج في تاريخ الكويت دخلت على يد كلهم، كان حسن شحاته بره، طبعا كان كل مدربينا، الكابتن انور سلامه كلهم مدربين كبار جدا كانوا كنا المدرب المصري كان ليه قيمه بره طبعا كبيره جدا. طبعا بقالنا فتره بطلوا يستعينوا بالمدرب المصري. فهل الجيل ده اللي هو جيل حسام البدري وحسام حسن وطارق مصطفى والمجموعه دي، هل الجيل ده هو هيعيدنا تاني ان المدرب المصري يبقى موجود بس المره دي في شمال افريقيا مش في الخليج؟ شمال افريقيا بيبقى فيها انظار اعلى وجماهيريه واعلام والكره عندها عاليه. انا كنت بعتب على بعض المدربين المصريين اللي كانوا بيروحوا دول الخليج، بمجرد ما ناديهم يقول لهم تعالوا ارجعوا عشان تدربوا فريقكم، كانوا بيسيبوا. كان الكابتن حمزه الجمل كان ماشي كويس جدا في عمان، ساب سلطنه عمان، ساب الفريق بتاعه ورجع ظفر العماني، وكان في بعضهم يطلبهم يعني عشان كانوا بيسيبوهم. قبل ما نخش على حاجه تانية، عايزين بس ناخد بعض الاصدقاء لينا بيتابعوا علينا بشكل كبير جدا. الاستاذ محمد الدويك بيقول مبروك، الله يبارك فيك. مبروك. ادم يعقوب سلديس لمبي بيقول 11 تقترب باذن الله، باذن الله تقترب باذن الله. الاستاذ رمضان سعيد بيقول الف مبروك، الله يبارك فيك.
سمير بديع الزناتي مبروك يا علاء الله يبارك فيك. مبروك. عصام ومحمد وطاطا استاذ علاء المحترم مبروك للاهلي. الله قطع. لا اشتغل. طيب رجع تاني، رجعنا بس. الاهلي وكفى. ده الاستاذ احمد عبد الدايم. احمد عبد الدايم. استاذ محمود كان بيقول خدنا بطاركم يا كابتن عمرو من الترجي. والله احنا يعني خلينا نتكلم بمنطق يا علاء. الزمالك ما يستحقش، لانه طبعا اداؤه كان سيء جدا في البطوله دي، وبدايته ضربه البدايه عنده كانت ضربه بدايه سيئه في دوري المجموعات، وهو بقى له كذا سنه ضربه البدايه سيئه في دوري المجموعات. الزمالك ما يستحقش، احنا بنتكلم كره قدم. الاهلي حاول وعافر، يمكن بدا بدايه برضه ما كانتش جيده في دوري المجموعات، لكن لحق نفسه وحاول وطبعا منه لله اطهر الطاهر اللي عمل لنا وجع الدماغ ده. نجم البطوله. الاستاذ محمود قلنا اخذنا بطاركم. الاستاذ سونيور اكرم عصام بيقول مبروك لافضل فريق عربي وافريقي، مبروك للنادي الاهلي والاعزاء للشامتين والحاقدين. مبروك يا عم، مبروك. ما حدش شمتان ولا الناس مبسوطه. مبروك. اشرف ابو سليم بيقول لك الترجي ده اللي رواكم قبل كده. عماد انور معلش يا عمرو، ده عادي يا عماد. بيقول لك عمرو انت بتقول على مستوى ضعيف، يعني مش زي بروكس كده. ده هو زي بروكس بس. ده يمكن بروكس كان احسن شويه. كان احسن شويه من كنت هتخرجوا من كاس مصر يا عمرو بعد كاس الرابطه. يا نهار ابيض. عادي، ايه المشكله؟ كرة قدم يا جماعه، احنا لما نبقى وحشين نبقى عايزين نخرج. الاستاذ فؤاد مهدي بيقول لك يا استاذ عمرو انت، الاستاذ فؤاد مهدي ابو غريب بيقول لك يا استاذ عمرو لازم تقلل من فوز النادي الاهلي كده كل مره. ليه؟ بقول لك زي بروكسي، بقول لك الترجي زي بروكسي. لا يبقى كده بقلل. رمضان سعيد بيقول لك الترجي خد الزمالك رايح جاي. استاذ ابراهيم الدينار بالله عليك عاوز الرساله توصل لخالد غندور. لا وصل له انت بقى الرساله على صفحته. لا وصل له بطريقتك. بوكوتينيو يوسف، مش ده افريقيا ده ولا ايه؟ بوكوتينيو مبروك لجماهير النادي الاهلي الكبيره والزعيم بجد وملك افريقيا، ربنا يخليك. مبروك. رضا ابراهيم بيقول لك بروكسي. بروكس الترجي. حسن السباع بيقول لك الترجي فريق تعبان لانه خسر 3. طب ما انت خسران من الاهلي برضه 3. صح والله. ما انت خسرت 5. طب ما احنا كسبان يا عم. انت خسران 5 يا عم. الراجل بيقول لك الاهلي كسب الزمالك، انت ليه بتروح تجيب لي انت ما انت بتقول انت ما انت جبناكم احنا 5. انت جبت سيره الزمالك وهو مش طرف. فانت بقول لك اهو ما انت خسرت 5. يعني هو انت كسبتنا؟ انت خسرت 5 مرات. هو في حد في الدنيا بيخسر 5 مرات؟ يا عم على الاقل احنا بنخسر من فرق يعني فرق ايه مالهاش دعوه. هي كوره. الفرقه دي عاقبناها كتير جدا. ربنا يسهل لما نشوف مين هيعاقب مين في النهائي. 48 ساعه اللي فاتوا دول كان في يعني شفنا المؤتمر الصحفي امبارح رئيس نادي الزمالك. يعني مؤكد الزمالك يا علاء يعني في مرحله صعبه جدا في مفترق طرق الفتره دي. سمعنا في المؤتمر الصحفي، كلنا شفنا المؤتمر الصحفي وسمعنا عن استقاله مجلس الاداره. لا ما استقالوش 3 بس، استقال رئيس النادي وابنه احمد مرتضى. لا وطلع بعد كده على قناه النادي بعدها ان مجلس الاداره كله لا بس ما قدموش، ما فيش ورق رسمي. بس يعني ده الاتجاه ان هيقدموا استقاله. ايا كان هيقدموا استقاله او هيستمروا، مؤكد ان في ازمه كبيره، ومؤكد ان في مجلس اداره جديد هيقود النادي في الفتره اللي جايه. لجنه مؤقته مجلس او لا لسه ما حدش يقدر يتكهن. بس انا توقعاتي الشخصيه ان هيكون مجلس يكمل مده المجلس ده. يكمل مدة المجلس، يعني مش لجنة تيجي تقعد شهرين ولا 3. لا تكمل مدة المجلس. ولا دي في المجلس ده سنة ولا باقي سنة وشوية. المجلس 1.5 سنة مثلا. اللي هيجي المجلس اللي هيجي مجلس كامل يكمل مدة المجلس ده. يعني الانتخابات تبقى بعد 1.5 سنة او بعد 2 سنين. دي المعلومة اللي انا يعني اعرفها. طبعا مجلس الإدارة غالبا مش هيكمل المجلس ده. هم خلاص امبارح يعني كلامهم ورد فعلهم ان هم مش عايزين يستمروا في عدم وجود. طب ليه النائب يوسف وهدان ما جاش ليه؟ ما حضرش المؤتمر. ما هو يعني معلوماتي ان هو حب يحضر المؤتمر بس منع. دي معلوماتي بس ما يعني مش مؤكده، لكن معلوماتي ان هو حب يحضر المؤتمر بس منع. لان هو في خلاف مع المجلس. لكن المجلس كله ايد واحده واعلنوا بشكل واضح
واضح للجميع ان هم مش هيعينوا ضد قرار او ضد قرار المحكمة، ضد حكم المحكمة، وضد قرار الوزير ووزارة الرياضة اللي هي بتقول لهم لو سمحتوا اعزلوا رئيس النادي وعينوا حد بديل، سميلي اسم رئيس بالإنابة لحين اول انتخابات. طب ليه يا عمرو هم رفضوا تماما امبارح واعلنوا ده. اسم الإنابة ليه طيب؟ رافضين تماما. هم قال لك احنا، وده اللي طلع على لسان احمد مرتضى منصور عضو مجلس اداره، وطلع على لسان خالد لطيف امين الصندوق، قال لك ان احنا مش هنقبل باي رئيس غير مرتضى منصور معانا. هم قالوا ده رفض ضمني ان هم الناس رافضين حقهم ونحترم رايهم. استقاله خلاص. هم استقاله جماعيه. هم رافضين. توصل للوزاره امتى بقى؟ لا ما اعرفش بقى، ده يعني مسألة وقت، لكن انا بتكلم ان في مسألة وقت مؤكد ان هيبقى في مجلس ادارة جديد معين يكمل الفترة الانتقالية دي بتاعت، يكمل مدة مجلس الادارة. هي سنة و4 اشهر دي. هم كانوا الانتخابات كانت في اكتوبر او كانت في سبتمبر حاجة زي كده. فيكملوا سنة و4 شهور مثلا. مدة كويسة مش وحشة. وبعد كده تتعمل الانتخابات. ده المعلومات المتاحه حاليا. طب لو المجلس ده اتحل، ما هو المجلس صعب، ما فيش، مش هيتحل، لكن ممكن، لا يا اما اذا زي ما قالوا امبارح ان هيقدموا استقالات، هيجي مجلس يكمل. لا يعني اقصد دول يحققوا يوم انتخابات لو قدموا استقالتهم، ولا لو حصل حل. يعني انا سمعت راي ان هم لو هم فضلوا مصممين على مناصبهم واماكنهم مش هيعرفوا يدخلوا الانتخابات. لو حصل قرار حل من وزير الشباب والرياضه، يبقى مش هيخشوا انتخابات اللي بس هو المؤكد مش هيحصل قرار حل، هو هيحصل تجميد زي المره اللي فاتت، تجميد لمجلس الاداره. هو طبعا مجلس الاداره حاليا بدون رئيس المفروض وفقا لحكم المحكمه ما فيش رئيس. فهم مش عايزين يعينوا رئيس، فممكن يصدر قرار بتجميد مجلس الاداره، تجميده وتعيين مجلس يكمل المده. طب وليه ما اعلنوش رسمي الاستقاله وقدموها استقاله مكتوبه للوزير وخلصنا من هم قالوا ده امبارح، بس ما يعني حتى الان ما فيش استقاله رسميا ما فيش اي استقاله رسميا. فاحنا بنتكلم في الورق الرسمي، ما فيش استقاله رسمي، لكن اكيد الساعات الجايه هتحمل مفاجآت كتير جدا، وهتحمل اراء كتير جدا، وهتحمل حاجات كتير جدا الساعات القادمه، سواء من طرف وزارة الرياضة أو اللجنة الأولمبية أو من طرف مجلس الإدارة اللي موجود حاليا. أكيد هتحصل، يعني في مفاجآت هتحصل من الطرفين خلال الساعات القادمة. جماهير الزمالك طبعا أكيد يعني على نار من اللي بيحصل ده، اكيد زعلانه جدا، اكيد متضايقه جدا من اللي بيحصل في نادي الزمالك، لان يا علاء دايما مجلس اداره نادي الزمالك هو اللي بيتحل، دايما المشاكل بتحصل لمجلس اداره نادي الزمالك، دايما الزمالك هو اللي دايما على فوهة بركان دائما، ما بنشوفهاش في الانديه التانية. يعني حتى مجلس اداره النادي الاهلي لما اتحل شفنا اللي حصل ايه، نعينوا نفس المجلس. يعني انت فاهم، عينوهم هم كلجنه عشان استقرار النادي. فانت اللي بيحصل ما بين الاهلي والزمالك دي حاجات برضو غريبه، انا مش قادر افهمها. ليه دايما الزمالك في مشاكل؟ ليه دايما الزمالك على فوهة بركان؟ ليه دايما الزمالك على كف عفريت مجالسه؟ لكن في كل الاحوال واضح ان المرحله اللي فاتت كوم، واللي جاي طب مين عمرو المرشح؟ مين المرشح انه يجي لو مجلس اداره يكمل الفتره؟ والله في اسماء كتير مرشحه، في اسماء كتير مرشحه انها تكمل الفتره، على رأسهم الكابتن حسين لبيب ومجلسه، في اتجاه ان ممكن يجوا تاني المجموعة اللي بنفس المجلس، في اتجاه لكده ان يجوا تاني بنفس المجموعة، لان المجموعة دي نجحت. تمام. قعدت 5 شهور ونص تقريبا او 6 شهور، اقل من 6 شهور، بس نجحت وقدرت تكسب وتجيب بطولات. ففي اتجاه ان ممكن ترجع. في اتجاه تاني بيقول لك لا، ممكن الاستاذ طارق عامر باعتباره قيمة اقتصادية كبيرة واسم كبير في عالم المال والاعمال، فممكن يجي يقود النادي، ووالده كان رئيس النادي المهندس حسن عامر. طبعا. فاسم كبير جدا في نادي الزمالك. في ناس بتطرح المهندس طارق أبيل باعتبار ابن اللواء عبد العزيز أبيل، وده قيمة كبيرة، كان وكيل نادي الزمالك في فترات طويلة، وقيمة كبيرة جدا اللواء عبد العزيز أبيل داخل نادي الزمالك.
وطبعا المهندس طارق أبيل وزير سابق واسم كبير جدا برضه في عالم المال والأعمال، فبالتالي برضه من الأسماء المطروحة. في الأستاذ عمرو الجنايني مطروح بقوة. ففي أكتر من اسم مطروح وفي أكتر من حد مطروح. نتمنى ان نادي الزمالك يا علاء الفترة الجاية يجتاز المرحلة الصعبة الحالية، خصوصا ان نادي الزمالك زي ما مجلس الإدارة أعلن امبارح في المؤتمر الصحفي ان نادي الزمالك لو ماشي بالطريقة دي خلال أسبوعين هيقفل، وان مفيش فلوس خالص. انا حاسس ان المستشار مرتضى منصور حرق الارض وهو ماشي، حرق الارض تماما. يعني امبارح طلع بدل ما كان يعني كان كلامه شيء، وامبارح طلع قال لك ان يعني الفوضى، انتظروا فوضى في الزمالك وانتظروا ازمات في الزمالك، انا والفوضى. لا ما قالش انا والفوضى، لا هو ما قالهاش، بس فيما معناه حرق الارض تماما. يعني راجل امبارح بشر او يعني زف اخبار غير زف كمان، يعني احبط الجماهير كلها لما قال طبعا عقوباته، وقال لك مفاجاه عقوبه اشمبونج وصلت، ودلوقتي النهارده قال لك باتشيكو ليه مليون، مش عارف مليون دولار ولا ايه، مش فاكر الرقم كويس، ان باتشيكو كمان ليه كمان مستحقات ماليه. باتشيكو ليه مستحقات طبعا مؤكد. كان ليه 550 دولار بس ما اعرفش مع الغرامه والكلام ده، ما اعرفش ايه 550 دولار عمرو دلوقتي طبعا بقى رقم كبير، رقم كبير جدا يعني. مهيب عبد الهادي ليه سأل الكابتن إكرامي تاني في التوقيت ده؟ ليه بقى؟ لأن في مذيعة في قناة الأهلي طلعت قالت إن شريف إكرامي بيقول لكم إن هو عايز يرجع، بس بيسأل جمهور الأهلي إيه رأيكم؟ طلعت قالت كده. وشريف إكرامي طبعا مستحيل يعمل كده، مذيعة في قناة الأهلي، طبيعي إن أنا أصدقها. بس السؤال، عارف كلمة سؤال إنك أنت عمرو كل ما تجيلي حلقة أسألك سؤال واحد بس، ما عشان السبب إيه؟ يعني السبب إيه؟ إن في مذيعة في قناة النادي الأهلي خرجت بالتصريح ده، إن على صفحتها على فيسبوك قالت ان رمضان صبحي على صفحتها خرجت على صفحتها بتقول ان رمضان صبحي لو اعتذر للجماهير ايه رايكم يرجع؟ هو ندمان وعايز يرجع. انا بصراحه ما شفتش ما انا بحكي لك ده السبب. لكن طبعا مستحيل طبعا ده يحصل، ولا شريف إكرامي عمره ما يسال حد انا هرجع الاهلي مش هرجع، لان هو شريف إكرامي ما اتكلمش، ده احنا بنتكلم على رمضان. الموضوع على رمضان صبحي، ولا رمضان طلب انه يرجع للاهلي، ولا سال جمهور النادي الاهلي انه يرجع، ولا في وسائط ولا في اي حاجه خالص. الموضوع انتهى واتقفل نهائي اعلاميا وجماهيريا ومجلس اداره. الموضوع منتهي تماما. منتهي ليه بقى؟ خلاص هو منتهي، خلاص النادي الاهلي خلاص صفحه اتقفلت. كان رجع عصام الحضري اللي تاريخه مع النادي الاهلي تاريخ عظيم. طب ما انت لسه دلوقتي من دقيقه كنت بتتكلم على الاحتراف، لما اتكلمنا على يوسف اسامه نبيل كنت بتتكلم على الاحتراف. ايه المشكله في الاحتراف دلوقتي بقى مشكله ده ما يدخلش النادي؟ ايه يا سيدي انا مش بتكلم كده، بتكيلوا لابنك يا ليه؟ على تصريحات والده. مين والده؟ الكابتن اسامه نبيل طلع قال لك ان الولد ما حدش بيتكلم معاه وقعد وخلص ماشي. طب انا طلعت قلت ان ده ابن النادي، انت قلت لي ليه ابن النادي دلوقتي ما فيش حاجه زي كده؟ لا احنا في عصر الاحتراف. لا عشان خاطر بس المقابل المادي كان فانت قلت في عصر الاحتراف. طب ودي مع عصر الاحتراف؟ لا يعني لعيب بيلعب فريق اول زمالك يبقى عقده 80,000 جنيه يا عمرو، ده يعني اقل من انديه درجه يعني. هو عقده لسه من وهو ناشئ، ما اتغيرش من وهو ناشئ. عقد يوسف اسامه نبيه ما اتغيرش من وهو ناشئ. 80,000 جنيه ولا ليه؟ مش بيعدلوا عقود الناس يا عمرو؟ المفروض طبعا كان يتعدل في الفتره اللي فاتت طبعا، مؤكد يعني. فانا بقول لكم يعني لبانه رمضان صبحي دي انسوها للابد، انسوها للابد. ما انتوا السبب فيها مذيعه اللي طلعت قالت. ما هو مذيعه اللي طلعت قالت. ايوه يعني وانا حد كتب حاجه اروح انا اعملها قضيه؟ يعني حد كتب حاجه يعني الكابتن إكرامي مع كامل الاحترام بيه لما يسال مش لازم يجاوب؟ لا مش لازم يجاوب، او ممكن يجاوب يقول لك الموضوع ده منتهي للابد خلاص ما حدش يسالني فيه تاني. طب ما هو الراجل قال كده يا عمرو، لانه اتسال فيه 50,000 مره، ولو اتسال 100 مره لا يا عمرو وانا كل مره ما في مستجدات يا علاء. طالما في مستجدات يا عمرو، مستجدات يا عمرو. يعني انا كتبت الرد على صفحتي ان رمضان صبحي عايز يرجع الاهلي، ده مستجد ده؟ لا ما انت مصدق، انت راجل مدير تحرير مجله الاهلي. لما تقول الكلام ده يبقى في اكيد وراه حاجه. لا يا عمرو، الدخان وراه نار. لا انا ما بحكمش النادي الاهلي ولا ليه علاقه، يعني مش اي اعلام يطلع يكتب حاجه الناس تصدقه يعني او مش الناس تاخد بكلامه، لانه ده مجرد راي، لكن القرار والراي عند مجلس الاداره يعني. ماشي يا علاء، يعني انت مع الاحتراف ولا ضد الاحتراف؟ ايه؟ مع الاحتراف ولا ضد الاحتراف؟ مع الاحتراف طبعا. يعني خلاص مش هتقول ابن النادي ولا بتاع، مع الاحتراف يا عم. انا بس ابن النادي والاغاني اللي كنتوا بتقولوها دي خلاص. الطريقه المحترمه انك تمشي ازاي بطريقه محترمه، زي احمد فتحي لعيب لحد اخر يوم، اخر ماتش ليه مع النادي الاهلي
بيقاتل من اجل فينا الحمراء، بيلعب بمنتهى الروح يعني احمد فتحي يرجع النادي الاهلي مفيش مشكله؟ احمد فتحي لو ظروفه وسنه وامكانياته البدنيه، وهو احمد فتحي بتاع زمان، عايز يرجع النادي الاهلي، انا متاكد النادي الاهلي هيرحب طبعا، زي ما رحب قبل كده ورجعه قبل كده لما راح احترف في انجلترا. لا يعني لا لما راح انجلترا قبل ما يجي الاهلي، لا وشيفيلد ورجعوه لما راح قطر ورجع تاني، او احترف في الخليج فتره كده صغيره ورجع تاني. فانا بقول لك لا، اللي يمشي باحترافيه ممكن يرجع باحترافيه، لكن اللي يمشي بازمات لا يعني.